السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالمتتبعين والمتتبعات ديالي. اليوم انا غادي نمشي نتمشى وغنديكم معايا، نخرج على الحي السكني وغادا نديكم معايا، وانا غادا في طريقي غادي نصور لكم شويه. اول حاجه تلقيت بهذا المشيش مسكين بدا تيغوت وجاي عندي. اجي والله زوين، والله زوين بزاف. شو مسكين خلاني نقيسه. ياه وي جيعان، شنو كدير هنايا؟ اوه سبحان الله. كوكولوني، شوفوا كيفاش كيدير. ويتك ويتك ويتك. اي اي اي. اه والله شحال حنين، مربي مسكين. يلا تمشي معايا كي تساع. شكون اللي جاي؟ ها جاي طوموبيله. اوه شحال زوين، فن ما كيخاف ما والو. تبارك الله، هذا الفول وبالعمال وسط منه، يعني مزوينات ورائع. شوفوا تبارك الله كيفاش كيقطعوا الربيع في رمشة عين. هذه ما كاينش حتى 2 دقائق ضربهم. انا غنوريكم كيفاش كيقطع. شوفوا كيفاش جاي كيقطع، شحال طوالين هذاك دوك اليدين ديال اللي لاصقين في التراكتور. وهذا كيفاش كيقطع. هذاك البراسو اللي عنده اللور كيجر بيه، كيقطع كلشي دقه وحده. الماتيريال كيعاون. كان دابا في عندو غير داك ديال اليد كل شهور ولا شهرين هو يقطع. دابا علاش هما تيستافدوا بزاف. ها هو غيقطعوا يكرموا شويه ويجمعوا، والاخر كيبدا نايض. السرعه ديال العمل. هذا دابا تيقطع الجناب. هذا عنده غير جنيب واحد، عنده غير يد وحده من على اليمين. شوفوا تيقطع كاع دوك الجناب وتيستف. السلام عليك. Do fastidio se faccio ben صور. Quando che fanno il pallone? Magari dopodomani. Dopodomani, ok. شكرا. غير سولتو واش نصور، واش نقدر نصور، ما عرفتو تيشوف فيا. ايوا مسكين الله يعاونو. شوفوا المهاجرين الساكن كيعطيوهم يقطعوا حتى الربيع ديال الحصيد. خياني بنادم اللي كيجي الطرد ديال الفض. مسكين تيقطع النهار كامل. دابا هو يقطع فيه الجنابات ديال. شوف هاد الحبيقل ديال بالعمال فين جا وسط الزرع، على مزوينات. سبحان الله. روعة. وصلت للجهة الأخرى. شو تبارك الله هاد بالعمل كي داير هنايا، رائع تبارك الله. دابا راه في شهر 5 في الاخر ديالو. وشو هاد الخضوريه كي باقا بلا سقا بلا حتى شي حاجه. سبحان الله.
حتى لهنا نكون انا ساليت الخريجه ديالي، خرجتكم معايا، شفتوا الطبيعه وشفتوا شي حاجات. والى فيديو قادم ان شاء الله، وشكرا على المتابعه.